الاخوان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لليوم حنا هذا هو النهار الثاني ديالنا في الصويره. لا راه شاده. هذا هو النهار الثاني ديالنا في الصويره. الفيديو ديال اليوم غنديرو غير خاص باكل الشوارع، حيت غدا عاد غادي نديكم وندوركم بما خوات الدنيا. اليوم غادي نديرو غير اكل الشوارع، حيت vraiment مازال ما فطرنا، مازال ما حتى حاجة. شحال الساعة دابا؟ ويلي راه 3 هادي. 3 4 دابا هادي مازال ما كلينا حتى شي حاجة. غادي نمشيو غادي نشوفوا اي حاجة تكون زوينة نقية غادي ناكلوها معكم، وغنعطيوكم الاثمنه وكيفاش غادي يدوز النهار معنا بفيديو ديال اكل الشوارع. صافي يلا توكلنا على الله. واليوم الثاني السهرة غادي تكون شاخطه. اليوم كاين اوداد وكاين الشلحه. المهم غادي نديروا اكل الشوارع و même temps غادي نصور لكم الاجواء ديال اوداد. يا سلام، راه كيفاش غتسخى انك تمشي بحالك حيت صافي غيسالي هذا الشيء، فهمتي؟ راه صويره هي في قناوه vraiment، حيت الصويره كتجي ليها بعض المرات كتلقاها خاوية، كما كي كتكون قناوه وداك الشيء، كتكون الناس زوينين، الناس كيبغوا الموسيقى، ماشي بحال ملي كتجي كتلقاها خاوية. كتكون la plupart الناس كيكونوا غير نصارى، دابا راه la plupart مغاربة، فهمتوا؟ هذا الشيء زوين والله الا زوين. قال لك انا دابا yes الجو بشكل déjà جيت فيها انا وياك، ولكن ما كانتش عامرة بحال هكا، فهمتي؟ وصراحة ما درناهاش كاملة، ولكن صراحة الاجواء زوينة والله. عجبنا الحال والله، عجبنا الحال بزاف. ديال هذه الزنقة ديال الحداده، فيها داكشي تقليدي، فيها املو، فيها كاع داكشي اللي بحال قلتي سوق الحد، بحال سوق الحد محلول، سوق الحد محلول والله. كاين هادشي، ولكن بلاصة الماكلة مازال ما عرفناش بلاصة الماكلة فين. حنا كنشموا الريحة باقي. سوق الحد بحال سوق الحد ما محيد ليه الغطا، بحال شموا ريحه الماكلة، وريحه الماكلة زوينة. هذه هي الزنقة اللي كيكون فيها الماكلة الشعبية بحال اللوبيا تقليه داكشي، وماشي الشعرية ما فين كاينش، فين كتباع ولدي الشعرية في شي ريستي نشوفها ولدي. معكم salade oignon concombre. كاينه بلايصه زوينة ياك. شنو كديروا الماكلة؟ كنديروا الماكلة الا ما شوف، الا ما قال لك السكوت تشرب، الا ما درتش انا شي حاجة زوينة بحال اللي بغيت نفسي غدا يوم القيامة نتحاسب. هو داك الشيء اللي كاين، حنا خايفين على الوليدات وخايفين على ريوسنا، فهمتوا؟ صافي يلاه بسم الله. انا ما كنديرش كنطيب ديال سميتو هادي restaurant، كنطيب النهار بنهار. كندير يوتيوب وكندير انستغرام. لا غنشكركم، ولكن الماكلة كانت زوينة، داكشي اللي كاين غنقولوا صافي، هادشي اللي كاين. شوف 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 واحد المنظر كي داير واعر. حطو هنا. Stay bright. You gotta know you're solid gold. ما بغيتش يا مدام، اجي شوفي شنو ناخذ شي عصير. واش بارد بعدا؟ بارد panaché. بغيتي هاد الليمون بوحدو ولا بغيتي panaché؟ صافي الليمون. بغيتي عصير؟ ندير اناناس. ها هو اناناس، هو ماشي عصير، ها هو اناناس. ولا تريد، ولا تريد ولا عصير. حنا وقفنا عند هذا السيد هذا، غناخذ عنده العواصر وغادي نشوفوا ديك الساعة شنو غناخذوا من بعد. هاكا شتي، ها هو غير هاد السمس الخاطر كتسمم نتاع الصباح. يلاه هاكا كانت كاني ركازم. اش كديري؟ لا. أربعة أربعة. بسم الله. هذا هذا العصير بعدا زوين والله. طبعا هذا العصير يفولك هذا جدي يعجبك، زوين العصير ديالو واعر. المهم ضربنا عصير ب 15 درهم. كيفاش؟ واخيرا شدنا ولا كلينا شي حاجه. كنا ناخذ اخرين، نقول الزهراء عزيز عليها. عزيز عليا، عاقو بعدا عزيز عليا. ها. عقلتي كنت كناخذو. اه. اه. زين شاد la paille، شاد الجمال. انا كان عليا نشد لك العصير ديالك بوحدك. ماشي مشكل، اصلا كتاكل مني وكناكل منها وكن تاكلي منها. ايه. لا، واش بغيتي ناخذ لك سميتو عصير اخر ديال القصب؟ قالت لك لا، راه قلتي لي اكل الشوارع ماشي مشروبات الشوارع. دابا يديرها بيا بيا يعمر ليا تولي كل ساعة باغا طواليت. حنا وقفنا هذا الدري. لا لا لا، شنو خديتو دابا؟ تاخذ بغيتي تا هادو؟ شنو هادو زوينين. اجينا اجينا اجينا، ما هي غيدو الجلوس. شوف شنو خديتي انت يا رشيده. انت يا زهره؟ انا خديت هادو وهاد الطوال هادو. هاك عطيها هذا. وهاد الطوال. وهذا الطوال تجدي نبغى سميتو ناخذ ليه هاد النفاخات هادو اللي ديال سميتو اللي كنا كنلعبوا بهم في الصغر ديال الصابون. السر طبعا البركة اللي اما دابا ناخذ ليه هاد ال partie هادي، واش خدامه ياك؟ صافي. ولكن ما تحلهاش دابا طول الدار. تصور هاي هاي تجدني. لا صافي، يلاه سير تحصك، سير تحصك، سير سير تزرع حصك. زوينة هاد المراية، زوينة. عامر تبارك الله وداك الشيء زوين وكاع الناس خارجه. واه هادشي يا سلام، والله يا زوين هادشي، احساس زوين ياك. ما تسكرت الصابون. ناخذ les crêpes، ناخذ les crêpes، اجي ناخذ les crêpes، اجي ناخذ نقصيو ونمشيو. السلام عليكم دري. صافي قدامك نسولكم على الثمن ما شفتش. كيديروا ب Raffaello، caramel، banane، fruits secs، Kinder. Call me all night long. Try to give you hints and they're hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. صافي صافي، ولكن ما ضغطتي حتى فروق هي تقيس مرجع نوتيلا مرجع صافي. تنميرتنك شكرا. هاك هاتي رغا ياك، هي غير رغا غنزر زري سير رغا باش هذا السكاب كلينيك هذاك كلينيك شوية كيبرد مش كدير هكما يا 4 ميلكا كيت كات 120. 20 100 اصبح actif. بسم الله، الله يرحم الوالدين، شكرا. تنميرتنا الدري، الله يعطيكم الخير، شكرا. عجبتك كثر ولا شفشاون؟ صويرة عجبتني كثر ولا شفشاون؟ زوينه. واعر. زوين ديال مين طبعا. كنتي طالعه في هذه البلاصه، كنتي حاجة كنتي غادي نصور لكم في نفس البلاصة قبل وبعد. وكان عندنا ولدنا، دابا راه حنا طالعين انا وياها، ولدنا وبنتنا. وزهرة. وزهره. سامية. سامي. هنا وكتنزلوا مع هاد الدروج باش كتنزلوا لجهة المدافع. ها شتي سير، شوف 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 هادشي. واو واو. انا اللي خصني. شوفوا لي شوف. ولا بغى يركب معنا. هاي هاي. ماشي ديال الصويره، spectacle اللي زوين عند من انا طولت بحال هذا السيد. ما بقاوش واقيلا، هو تيقلب الشيء واش تما، واش باقي شي. عندك غير les huîtres خير، كدير غير les huîtres ولا كدير les huîtres؟ راه قال لك يقلب عليك الى لقى. شحال دايرين بعدا؟ زهرة غتاخد واحد. سير. سير. باقي كاع ما بدينا، بسم الله بسم الله. انوار انوار، كمليها. زوينه، تيجيب لي بحال الله الى هادو الخنزين. لا لا، والله. سير. اخونا خلصوا لي مع الصباح كي جيت لهنا. خلصنا اخونا 20 وما عندناش دابا وبيجي. انا وصلتها. زيتون. I'm not arriving from. قولوا لي كيجاوكم les huîtres؟ واعرين. والله ما عندهم علاقة بأكادير، اقسم بالله، والله يدير اكادير كيكونوا انا كنتمقهم مزيان. هنا كيكونوا fraîches. كنقرضهم direct باش ما نحط. هي كتعطي الراي ديالها، سمعوها عافاكم سمعوها. ولكن كتخاصم. مروج كيجاوكم مروج، قالت لك جاوها واعر. مضغ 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 بنان. زوين. ما عندهم حتى علاقة باب ديال اكادير صراحه. واعرين. ديال اكادير واخا كيكونوا خانزين ولا خانجين. يكونوا كبار هادو. عندي شي وحده اخرى. اي سي تتسوى. آه، بارك عليك. Cool. شي وحده اخرى عافاك. راه بغا يدوز، بغا يدوز. عطية شويه. اش تعرفي؟ اخوان، احنا يلا دخلنا للدار. صحراء خليتها في المهرجان. صافي، رجليا ضروني واحد الدرجة ما كتصورش. كيضروني رجلي بزاف هاد الايامات. حيت ما مولفش تمشى بزاف. جات رشيده دخلت لي رجلي. ارى رجل اخرى. رحم لك الوالدين. تكمدهم كاع شويه. اجواء والله الا زوينه، حق الله. زعما الدراري شوية كيكرفصوا، صراحة الله الدراري شوية كيكرفصوا، ولكن والله العظيم الا بحلاوتها، حيت انا ما نقدرش نمشي مازال نفوج شي بلاصة من غير ما يكونوا معايا وليداتي، ما بقيتش كنستمتع بالحياة بلا ولادي. تلوحها لك في الماء، تلوحها لك في الماء. ما بقيتش كنستمتع بالحياة من غير يكونوا زعما معايا وليداتي، حيت واخا داك الهزان وداك الشيء ولكن عادي جدا. شي بحال راسك، بحال شي حاجة منك، فهمتي؟ شي حاجة منك ما كتقدرش كاع انك تتفاداها ولا كدير راسك بحال الا ما كايناش. زهره راه خليتها. دابا انا جيت نرتاح شويه، واخا نرتاح غير واحد ساعة ونص ونعاودو تاني نخرجوا باش نمشيو نحضروا الوداد. انا راه ماشي من الناس اللي عزيز عليا التجمعات، وماشي من الناس اللي عزيز عليا الصداع والهرج، ولكن ما يمكنش حيت انت ما عزيزش عليك راه ناس اخرين راه كيعجبهم، فهمتي؟ ما يمكنش تحرم الناس من واحد الحاجه. هنا باش كيجي الدور ديال رب الاسره. ماشي حيت انت ما كتعجبكش واحد الحاجة تحرم ولادك منها، ماشي حيت انت ما كترتاحش لواحد الحاجة تحرم ولادك منها والمراة ديالك منها. فمن الاحسن للانسان ايه مرة في شحال دير بحال هكا، تنازل شوية على داك الشيء ديالك باش الناس اللي معاك كيخصهم واحد شوية ديال انهم يشوفوا الحياة ويعيشوا حياتهم كيف ما بغاو. ماشي حيت انت صافي لا انا داك الشيء ما عنديش معاه ما نديكمش، لا، خصك ضروري تساير الناس وتساير الوليدات وتساير، حيت الا جيتي تشوف راه ولادك واحد النهار غيكبروا غيقول لك بابا بغيتك تديني ندير شي العاب ولا يمشي يلعب ال convaseur ولا شي حاجه. ما يمكنش تقول لي انا كبرت على convaseur. خصك انت تنزل العمر ديالو وتلعب معاه في ال convaseur، حيت ولدك. شكون الا ما لعبتيش مع ولدك شكون غيلعب معاه؟ الا ما خرجتيش المراة ديالك وديتيها شكون غيدي؟ شكون غيلعب معاها؟ شكون غيضحك معاها؟ شكون غيخرجها؟ فهمتي؟ ولدك حتى هو الا ما ضحكتيش معاه يعني الحياة هكا، انا كنشوف الحياة هكا. Vraiment خاص الانسان يساير الاراء ديال الدار باش هكا كلشي كيبقى بخاطرو. وحتى انت ملي كتجي كتقول لهم بغيت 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 كيديروك بخاطرك. هادشي اللي كاين يا اخوان. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم.